الفريقين وبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم بالعذاب مشتركون أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين وإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذين وعدتهم فإنا عليهم مقتدرون فاستمسك بالذين أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإن لذكر لك ولقومك وسوف تسألون واسأل من أرسلنا من قبلك من رسولنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وما نريهم من آيات إلا هي أكبر ومن أوتيها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما أهدنا عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يؤمن فلولا ألقي عليه أسورة من عذاب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأتاهم إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين وجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون قالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوا لك إلا جدلا بل هم قوم خاسرون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منهم ملائكة في الأرض يخلقون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بما بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالهدى وليبين لكم بعد الذي تختلفون فيه واتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم وويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الخلاء يومئذ بعضهم ببعض عدو إلا المتقين يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وقالوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بسحاب من ذهب وأكواب بهية ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي ورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربكم وقال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون
أبرام सारे कैमरामैन शेरा ये कुरान शरीफ पढ़दा बैठे खत्म करना पे कुरान शरीफ दा उड़कने ईद दा खत्म करना पे भी ये साडा कैमरामैन है शेरा माशाल्लाह कुरान शरीफ पढ़दा बैठे